السلام عليكم خوتي خواتاتي، لاباس عليكم؟ نتمنىكم دائما تكونوا على خير وبخير. شكرا لكم كاملين واللي خطيكم عليا. كي تشاهدوا اليوم باذن الله غادي نقدم لكم واحد الكراتان تيجي غزال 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 بزاف. كنت باغا نديرو معايا راسي وقلت لا نتقاسموا معكم. المهم انه تيجي رائع، نتمنى ان شاء الله باذن الله الطريقه اللي تشوفوها معايا تعجبكم. وتحياتي لكم، بقاو معايا باش تشوفوا المقادير ديال هذا الكراتان. عندي كيلو ديال البطاطا، سلقتها بالماء والملحه. من بعد ما تسلقات لابد تنحيدوها من الماء باش ما تشربش ديك الماء وتجي ميه. عندي هنايا واحد نص كيلو ديال اللادند، كذلك انا مرقداه في الماء والحامض وسكينجبير باش يحيد ديك الزفره ديالو. عندي هنايا واحد جوج فلفلات، وحده حمراء وحده خضراء، قطعتها مكعبات عاديه. عندي هنايا واحد الباقه من البوارو اولا البصله الخضريه. انا هنايا عندي البصله الخضريه بحكم ان البصله دابا تبارك الله راه موجوده والوقيته ديالها هي هذه. بالنسبه للبصله الخضريه بحال ما تكونش البصله الخضريه تندير البوارو. عندي التوابل، عندي ندير واحد شويه سكينجبير بحكم ان لادان تيتواتى مع السكينجبير هو الدجاج. عندي واحد جوج درصات ديال الثومه، شويه ديال الابزار، شويه ديال الملحه. بالنسبه لهذا الكراتان نحتاج الفرماج، ماشي كلشي اللي نديرو غير حيت هذا عندي جامد باش ديكونجولا. عندي الفرماج موزاريلا، عندي الفرماج شيدر على حسب اللي كان موجود. عندي مطيشه غنزين بها هي وحبه ديال القرعه وواحد الحبه ديال البطاطا نخليها للتزيين. وعندي المعدنوس هنايا. وبالنسبه للبيشاميل راني فايته حاطاه معاكم على ما نوجد نشحر هاد العناصر اللي ذكرت لكم وعاد نوجد البيشاميل. ها نتوما معايا. سمحوا لي ما ذكرت لكمش الزبده والزيت باش نشحر البصله والفلفله والمسائل الاخرى. معلقه ديال الزبده وشويه ديال الزيت، نزيد عليها الثومه ونزيد عليها شويه ديال الملحه. دائما تنسبقوا الثومه هي الاولى مع ديك الزويته والزبيده تعطي واحد الريحه غزاله. دابا غادي ندير هاد البصله، غير تنزل شويه ونزيد عليها الفلفله. دابا غادي نزيد الفلفله الخضراء والحمراء، ومن الاحسن ما تقطعوهمش رقاقين بزاف باش يبقاو يعني باينين ما ينزلوش بزاف. وحتى بالنسبه ملي تكونوا دايرينهم يعني كيطيبوا فوق النار حاولوا ما امكن غير شويه شويه ينزلوا حيت يتعرقوا صافي ما يطيبوش بزاف. دابا غادي نزيد عليهم دابا لازم كنخليهم غير شويه ينزلوا باش يعني البلاصه تبقى ليا بحكم انها مقله صغيره، يعني بامكاني ندير كلشي في وحده. نبقى مستمره في التحرك حتى تشحر العناصر كلها مزيان. دابا غادي نزيد شويه ديال البزار، ونزيد شويه ديال المعدنوس من بعد ما طفيت البوطه. من بعد ما شحرت لادند مع الفلافل والبصله خليتها تتبرد، هنا قطعت البطاطا على شكل دوائر، دهنت المول اللي غادي نوضع فيه الكراتان. غادي نستف البطاطا ديالي، راني داهنه المول كي تشوفوا بالزبده.
دابا غادي نحضر البيشاميل. درت 50 غرام ديال الزبده تذوب، من بعد ما ذابت تندير 50 غرام ديال الفرص، تنزيد عليها الحليب شويه بشويه. تنبقى نزيد شويه بشويه بالحليب حتى تنكمل القياس اللي عندي. انا درت هنا نص سيطرو ديال الحليب، ما تخوش الحليب كله بدقه واحده، ديروا شويه بشويه. 50 غرام ديال الزبده، 50 غرام ديال الطحين، درت نص سيطرو ديال الحليب. ندير شويه ديال الابزار الابيض، ندير الكوزه، غادي ندير الملحه. من بعد ما وجدت لا بيشاميل كتشاهدوا غادي نوزعها من فوق من الكاطا اللي واش حضرت معكم. من بعد ما خويت البيشاميل دابا غادي نبقى لي غادي نزوقها بالقرعه دوائر رقيقه ومطيشه كذلك مقسومه على جوج، سواء هذه او لا الاخرى البلديه العاديه قسموها دوائر وقسموها كذلك على جوج. وخلاص هذه فرماج موزاريلا، الا كان الفرماج الاحمر حتى هو ديروه. دابا غادي نزوق الكراتان ديالي. من بعد ما كملت زوقتها بتشكيله عاديه، دابا غادي ندير لها الفرماج. من بعد ما كملت دابا غادي ندخل المول ديالي للفران حتى طيب مزيان. بقاو معايا على ما توجد. الكراتان ها هو وجد. نتمنى ان شاء الله باذن الله يعجبكم. راه جا غزال غزال غزال. نتمنى تشوفوا الشكل ديالو، نتمنى انه يعجبكم. انا الشكل رائع والمذاق دائما تنصوبو تيجي غزال. نتمنى ان شاء الله باذن الله الكراتان اللي حضرت معكم يعجبكم. نتمنى الكراتان اللي قدمت لكم يعجبكم. راه تيجي غزال بكل صراحه. نتمنى كذلك نتوما ينال اعجابكم. وشكرا لكم كاملين على حسن المتابعه ديالكم ليا وعلى التعاليق الغزاله اللي تخليني دائما نفكر دائما نستمر. شكرا بزاف بزاف اللي خداكم عليا، وتحياتي لكم. ان شاء الله باذن الله نتلاقاو في وصفه واحده اخرى، وتحياتي للجميع. السلام عليكم. اشترك في القناة
وفعل زر الإشعارات، وأيضا لا تنسى دعمنا بلايك.